تحطوا مكياج على زمانكم؟ ولا انت بس تحطين؟ بكينا نحط مكياج ومسكارة هانا وكحل والحمرة والمناكير. لهانا بكى حنانة اللي أكبر منا، هذا بيقولوا له سركون، يطبعوا هان ويطبعوا هان ويطبعوا هان ويطبعوا هان. ايش هذا بريك؟ بريك هذا هيك يقول. على ايامكم كان في حب؟ كثير. أمانة. ولا أنا حبيت جوزي حب. كيف؟ ولا شفت مارك على الجمل، لكن راكب على الجمل لحد ما شفت على الجمل قلت هي. يعني هو حبك وانت؟ حبيته، متت عليه. ولا. طيب كيف كان الغزل على اياماتكم؟ شو كان يحكي لك وتحكي له؟ والله شو طبخته؟ شو بتحصده؟ شو زرعته؟ هذا هو الغزال. ولا احنا بدنا نقول هيك وهيك. ايش؟ احنا بدنا نسوي عينينا نغمز. زي كم بتغمزوا هيد وهيد. ولا لا؟ كري هسه انت ما ذقتيش هالطبخه. ايوه ان شاء الله انك بتذوقيها. اصير اغمز وتغمزي طبعا نص نص. بس بدي اقول لك شغله. نعم نعم يا حبيبتي. بس بدي اقول لك اشي. تفضلي. أكر وأعترف إنك زهزهتي لي عن كلبي. وحياة عينك. والله العظيم. يا أختي كل يوم تعالي. خلص كل يوم لآجي. تعالي والله غير أخليك تنسي كل الدنيا. خلص إن شاء الله.